تعبوا الليث، تعبوا الليث، هدول رفقاتي بتاخذك لعندهم، بس دير بالك تخرط عليهم. ها لك محمد انا بخرط؟ خيو المهم لا تكذب عليهم، اذا كذب من كذبت شفتك هيك يعني ضخمت الكذبة بعمل لك هيك. شو هي هيك؟ يعني خلص انه صغر الكذبة. اصغرها؟ لك أيوة. تعرفني انا بكذب، الله يسامحك بس. شي. ها هاي الشباب. شلونكم شباب؟ لك شلونك معلم ابراهيم؟ تحياتي حبيبي. شلونكم شباب؟ والله كيف صحتكم؟ واخيرا هاي جبت لكم ابو الليث. لك شلونكم؟ والله منورين فيكم يا شباب. بس شلونك ابو الليث؟ لك خدي عود انت عود محمد، لك امبارحه صارت معي قصة يا شباب. ايه اشتهيتكم تكونوا معي. فقدت لحالي في الغابة. لحالي في الغابة كنت ومعي باروتي بس. ها عرفت شلون؟ دخلنا على الغابة شفنا اسد على بعد 100 متر. ايوه خرطشت باروتي بدي اقتله. ايوه شو صار؟ ما قتلته، بدنا بنقرب عليه شوي يعني حرام امرنا لله يعني ناخده غدر من 100 متر عيب ما بيجوز. ما بصير. قربت عليه صار بعيد عني شي 50 متر. أيوة. حطيت باروتي بدي اوصه هيك. ايوه. ما قوصته. ايه انما حلوين اخده غدر الساعة بعيد 50 متر يا زلمة، شو بك انت ليش وليش اسبقك كيف هلا؟ ها قربت عليه خيو 10 امتار بعيد عني. ايوه خرطش باروتي هيك بدي اوصه. إيه؟ قلت هاي مو من عوائد ابو الليث ياخذ الزلمة من بعد 10 امتار باروت وجه لوجه. هلا هلا عليك. قربت عليه صار قدامي في الضبط، رقم باروتي حطيتها هيك في راسه. ايوه لكن الاسد اكلني وهذا ما خلاني اقتله للاسد.